Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. السلام عليكم ورحمة الله. معاكم منتصر. النهاردة ان شاء الله معانا بوردة HP. البوردة دي عايزين نغير بنك الرام بتاعها اللي هو ده. طبعا البنك القديم اللي هو هنا اللي كان راكب جنب ده شلته يدوي، تضغط بيدك كده وترفعه لفوق بيتشال يدوي. طيب الرجول كلها دي بقى اللي ماسكة البنك ده هنشيلها ازاي؟ هنجيب الفلكس نزود على الرجول كده شوية عشان يساعد معانا بس في الفك. وبعدين بنخلع بالهوت اير ونشيلهم مجموعة بالجفت. نجيب الهوت اهو ونبتدي نسخن على الرجول. طبعا نكون حريصين جدا واحنا بنخلع هاد دياتي على اساس ان احنا منأثرش على السوكت التاني او المكثفات والمكونات اللي موجودة في البوردة. طبعا ديكم زي ما انتم شايفين الرجول بتتخلع معايا عادي بالهوك.
بعد سحب البنات بنحط الفلوكس ونبتدي نشفط الجزير اللي هو الزيادة اللي في الرجول اللي كان ماسك البنات. هننضف المكان الجديد. طبعا لازم نتأكد ان كل الرجول بتاعة البنك نطفت من الجزدير ومفيش اي رجول قديمة موجودة في بنك الرام، عشان لما نيجي ننزل البنك الجديد ما يجيبلناش اي مشكلة ومفيش اي بنة تتني معانا واحنا بنركب. الفرشة ننظف المكان من الجزير الزيادة. عشان نتأكد ان الفتحات كلها بتاعت بنك الرام نظيفة معانا. نجيب بنك الرام اللي هو جديد ونبتدي نركبه في المكان واحدة واحدة طبعا عشان السنان ما تتناش معانا. لو لقينا فيه صعوبة في التركيب قبل ما نضغط عليه خالص نشيله ونركبه من تاني. هنا ده ركب معانا اهو، نضغط بس عليه شوية كده ونبتدي نلحم الرجول بتاعته.
اتفق. انا بثبت بس رجلين من هنا ورجلين من هنا عشان ما يتحركش معايا بنك الرامة، ونبتدي نلحم عادي مباشر كل الاماكن اللي بيجي دي. انا حاليا ممكن ازود عشوائي وبعد كده بالهوت ابتدي انظف الاماكن بعد ما بلحم. حتى لو في رجول معي دلوقتي مثلا بتتلحم مع بعضيها مش مهم، المهم بعد ما املى معظم الرجول القصدير ابتدي انضفهم واحد واحد. عشان خدت شغل كده يعني فترة جامدة في تركيب ايه البنك برضه، يعني مش حاجة هينة. عايز الواحد يصبر شوية طبعا ايه لغاية ما يخلص. طبعا الحاجة دي مش صعبة أوي يعني، هي بس عايزة ممارسة علشان تقدر ايه تظبطها. طبعا انا قلت ان انا بلحم عشوائي، اي رجول حتى بتتلحم مع بعضيها احنا هنظبطها بالهوك قبل ما نخلص.
دلوقتي زي ما قلنا نظبط بس الازدير اللي في الرجول دي بالهود، لو في اي حاجة فيها زيادة هو طبعا الموضوع ده ممل شوية بس عشان الشغل يطلع مظبوط شوية معانا. ننضف المكان. نحاول ننضف برضه حواليه عشان لو في اي حاجة رايش مثلا ولا حاجة تكون راحت على اي جنب في البوردة تتشال معانا. كده اهو بعد تركيب بنك الرام الجديد اهو. ادي المكان من ورا، اماكن الرجول اهي زي ما شايفين كده. مفيش غير ان احنا نجرب البوردة. احنا دينا وصلنا البوردة وركبنا الرامة في البنك. هنشغل البوردة.
البوردة اشتغلت معانا اهي، وعطتنا بيانات على الشاشة اهي. الجهاز شغال اهو. اهو كده يبقى البنك بتاعنا احنا شغال، مفيش اي مشاكل. كده خلصت محاضرتنا النهارده عن تغيير بنك الرام. يا جماعه ما تنسوش تعملوا لايك وشير واشتراك في القناه وتفعلوا الجرس علشان نقدر نستمر معاكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.